احد اصعب التجارب اللي راح نجربهم. No, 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 no. ما خلاونيش au moins نصوم هذا الرمضان. صدقوني غير هذا واحد من اصعب القرارات اللي اتخذتهم. سمحت لهم باش يرموني من مرتفع 100 متر وعلى راسي ايضا، لكن فيها شعور خرافي. اول شيء تطلع في الميزان، اللي يوزن فوق 100 كيلو غير يسمح لنا ما يقدرش يجربها. دوكا راني سديت على الورقة هذه، اي حاجة تصرى راح نتحمل انا مسؤولية تاع روحي. واذا وصلت الفوق ما قفزتش ما يرجعولكش دراهمك 50 اورو. الفريق حمسوني باش نديرها وتكلت على ربي. Bon. Évite mon fouet. No, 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 no. Relax. 3, 2, 1. بقدرة الله نجحت في التجربة ومدوا لي الشهادة، راح نضيفها في حقيبة تجاربي الجميلة نحكيها لهم لولادي. قل لي في التعليقات كان مدلك 50 اورو تجربها ولا تسمح فيها؟ رمضانكم عامي ناس قريبا.